Welcome to MEB Foods, largest producer of Lebanese bread in Australia. I'll show you around. We have been in operation for over 50 years, producing products, mainly Lebanese bread, but all different types of breads. We supply all large supermarkets throughout Australia. We export to many countries around the world, probably about 25 countries. The factory is about 15,000 square meters. We produce over 1 million loaves a week, and we're proud to have you here. بس هيدا الشيء بعتقد يمكن واحد من اكبر معامل الخبز فيني اقول بالعالم. اول شيء العجينه بتنحط، بتريح، بتروح على كونفير بيلت اكثر من 50 متر، بترجع بتنزل، بتتقطع، بترجع بتفوت، بنعمل لها بروفينج على تقريبا 20 او 30 ليفل، هلا بتشوفون كيف هن، اند ذن بتفوت على قلب الفرن بنار كثير قويه وبتصير برا. الخبز اللبناني مثل ما هو، مثل ما احنا معودين عليه، بالزيت الستبس. كنا بالفرن جوا، الخبز بيمرق بالفرن 1000 ديجريز شي 8 سكندز، بعدين بنطلع على الكولينج فايز. اول كولينج فايز هو الفنت اللي دغري بتسحب الستيم، وبعدين بنمرق بثاني فايز هي الناتشورال كولينج، بعدين بنشوف الريفريجريتد كولينج. So there's 3 cooling phases to make sure الخبز يعني naturally cools قبل ما نحطه بالرابطة. ما في سويتنس ابدا، ما في سكر ابدا، ما في شيء بينزع طعم الخبز اللبناني. سميكته سميكه كتير رقيقه مثل الخبز اللبناني بقلب لبنان، وبارم على اوروبا، وبعرف قديش الخبز اللبناني كتير بعيد عن خبزنا. فعلا بيفتح القلب، شيء فخر للصناعه الوطنيه الاستراليه والنوها واللبناني. مسمره من برا، ريحتها حلوه كتير. هذا المطرح كله اللي شايفه هون اللي 3000 سكوير متر، هي شغلتها بس يسقع الخبز قبل ما نحطه بالكيس. لا في بريزرفاتيف بالخبز، حتى مثل ما قلت انت انتوني، ما في سكر. سو فور ذات ريزن لازم الخبز يسقع مزبوط قبل ينحط بالكيس، خلي ما يعفن الخبز قبل ترمه. ما كانت تطبيق خبز، هي اول مره بشوفها، وبعرف انه الخبز بالاخر لازم اشخاص ترجع تحطه بالكيس. 1 2 التفاصيل الصغيره بيناتهم، الهواء اللي عم يفوت بقلب هيدا الكيس تينفخ الكيس تيشغل له شغله، بس بزحطهم تصحيط والشغل بكفي. يعني من اول الطريق لاخر الطريق
ما في شيء بدق بالخبز. نعمل فريش بريد لفيكتوريا وكله فروزن من انت ستيت، يعني برات فيكتوريا واوفرسيز فور ذا وورلد. هيدي تشكيله الخبز الموجوده عندنا، يعني عندنا تقريبا شي 32 برودكتس، من بيناتهم في خبز اللبناني اللي هو شفته جوا، بس كمان بنعمله خصوصي للسوق العربي او اللبناني مكتوب بالعربي. عندنا خبز الصاج، بتشوف هونيك خبز الصاج بنعمله كمان. في خبز البوكيت، يعني هو خبز اللبناني بس على صغير، وخبز جريكي، سوفلاكي، خبز تركي، يعني تشكيلة خبز. حتى خبز اللبناني بنعمله على قياس صغير. فتت على اساس معمل متواضع بيعمل خبز، ظهرت من اكبر معمل خبز لبناني يمكن بالعالم. اوه ماي جاد، فخر لوطننا عن جد.